نشيل الروتين اللي عندنا بحياتنا اليومية. في ناس بقول لك أنا سعيد okay، بس خلص صار عندي روتين، أصحى أنام أنبسط ألعب لعبتين وأرجع أكمل. كيف ممكن يكسر الروتين وتخلي حياته دائما سعيدة؟ بعد ما تأخذ إبراهيم من الأردن حرجع لك بالسؤال، تفضل معك. إبراهيم من الأردن وأنت إبراهيم؟ لا، ما هو لأنه إبراهيمين بيفتح بقول لك عليهم شو اسمه. ألو يا إبراهيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله إبراهيم كبير طلع يا إخوان. أستاذ محمد كيف حالك؟ حبيب قلبي الله يسعدك إبراهيم، كيف حالك؟ الله يسعدك، الله يسعد مساكم جميعا، منورين الشاشة. الله يسعدك يا رب. يا رب يا إبراهيم. يا إبراهيم تفضل معنا، هاي موزة منا لإلك مباشرة على الهواء، تفضل. وين راح إبراهيم؟ معك، أنا معك على الخط، معك. تفضل يا صديقي، هاي يعني إلي وإلك، هاي موزة إلنا الاثنين. هلا إن شاء الله حاكلها أنا بالنيابة عنك. يا أستاذ إبراهيم. يرضى عنك، يرضى عنك يا صديقي. حبيبي إبراهيم، تفضل يا إبراهيم. نفس موزة إبراهيم أعطيتك إياها. حبيت أتمنى لكم كل التوفيق والسعادة والتقدم للقناة ولإلكم والطاقم الجديد معكم. الله يسعدك يا إبراهيم، الله يسعدك يا حبيبي. بس اسألوا سؤال حلقتنا عن بس كأني سامع صوت الدكتور إبراهيم. أنا حلقتكم؟ سؤال حلقتنا عن الأطفال يا دكتور. براس؟ اوه دكتور، دكتور الدكتور ابراهيم معك. الله اهلا وسهلا دكتور ابراهيم، كيف حالك؟ شو اخبارك؟ الله يسعدك، الحمد لله رب العالمين. كيف اموركم؟ يعني احنا سعيدين جدا بسماع صوتك الطيب والله دكتور. والله الحمد لله، اشتقنا لكم جميعا. يعني لازم نشوفكم live، يعني مش معقول بس هيك على اتصال تليفوني بس. بركي ان شاء الله هيك يعني عن قريب باذن الله. التقينا هيك على وجبة طعام، شو رايك ابراهيم؟ خلص ما عندنا مشكلة. انتم بتقصروش بالاكل. الله يبارك فيك يا دكتور، الله يسعدك يا ربي. نشكرك دكتور ابراهيم، نشكر تواصلك معنا، وخليك دائما معنا على الهواء حتى تكون انت احنا وياك دائما سعيدين بحياتنا، وحياتنا سعيدة اكيد. الطب.